الآن الدكتور رأفت وموضوع clinical approach for stridor and wheezing in children. السلام عليكم. بعد إذن أساتذتي الأفاضل والزملاء الأعزاء، إن شاء الله نتكلم على الكلينيكال أبروش فور ويزنج أند سترايدور. طبعا الموضوع هذا قد كانوا الزملاء في الجمعية طب الطوارئ تطرقوا له بشكل رهيب جدا، بس ناقل أطباء الأطفال نعيد الموضوع. قدمه الدكتور صادق، كان محاضرة حلوة جدا وقيمة. الموضوع كبير جدا ومهم جدا، أهم موضوع من المحاضرات كلها. كل المحاضرات مهمة، لكن هذا أهم موضوع، لأنه عدد الحالات اللي توصل للطوارئ خاصة الفترة هذه أيام الصيف، كل الحالات هي كلها سترايدر ويزنج. فأهم موضوع من الأنفلاكتيك شوك يا دكتور سحر، وهم من الكاردياك شيء عشان تركزوا. لذلك خلوه آخر حاجة طبعا ختامه، بس إن شاء الله يعني نحاول نسرع. بالطوارئ بشكل عام، الريسبيرتوري ديسوردر بشكل عام يمثل ثاني اكبر ديزيز وصل حاله الطوارئ عندنا في اليمن. زي ما كلمنا الدكتور نجيب القباطي ولا سيد حقنا الفاضل، انه عندنا 10 بريورتيز في وزاره الصحه للحالات الطارئه او الحالات الامراض الاقل من 5 سنوات في الاطفال. فكان الريسبيرتوري ديزيز الثاني بعد الدياريا، فيعتبر مهم جدا. بس خلينا نركز على هذا الموضوع. سترايدور، تعرف السترايدور هو عباره عن 3 مصطلحات. اول حاجه عباره عن هاي harsh speech due to narrowing or obstruction of upper airway, mostly during inspiration but maybe during expiration and biphasic. كل واحد توصيف. طيب هذا يقسموا الكلاسيفيكيشن على حسب الاريا، سوبرا جلوتيك او جلوتيك اريا او انفرا ثوراسيك. الانفرا ثوراسيك هذا الوحيد اللي يجي اكسبيراتوري ويزنج، بقيه الويزنج يكون انسبيراتوري ويزنج. طيب في معنا 5 اسئله. اي واحد يصل له حاله طارئه في المستشفى سترايدر، ايش اللي لازم نعمل له؟ اول سؤال، is it congenital or acquired؟ يعني كم عمر الطفل؟ عمره اقل نيونيت او انفانت او شلدرين. السؤال الثاني، is it acute or chronic؟ هل هذا المريض واصل يروح يلقى الصوت هذا او اول مره يحصل معه الصوت هذا؟ السؤال الثالث، هل does the child has fever or not؟ اذا كان فيبرايل معنا برج ثاني، فيبرايل معنا برج ثالث. بالنسبه للسؤال الرابع، is it history of foreign body or not؟ لانه معظم حالات الفورين بدي يجيب الاسترايدر. واخر سؤال نسال عليه، في اسيرج سيمتومز، هل في الرجيك سيمتومز اور فويس تشينج اور كفور اذرز؟ بالنسبه للكوزز اكوردنج تو ذا ايج، النيونيت اهم حاجه عندي كونجنتال انوماليز. يعني لو قعدت عندي اقل من 28 يوم الانفانت، الموست كومن كوز اوف سترايدر في النيونيت بيريود از كونجنتال انوماليز، واشهر واحد التريكيوميليشيا واللارنجيوميليشيا. بالنسبه للانفانت والتودلر بشكل عام اقل من 3 سنوات، الموست كومن كوز اوف سترايدر از بروف. بالنسبه للسكول ايج والادوليسنت، البريتنسرال ابسس بشكل عام. في كل الاعمار الموست كومن او الاذر كوزز اوف سترايدر از انافيلاكتيك شوك اللي ذكرته الدكتور اسحار، والبكتيريا التريكايتس لازم نتوقعه في كل الاعمار، حتى في الادوليسنت من الاشياء المهمه. طيب هذا الابروش صغير وحلو. اذا كان وش فيه سترايدر، هل هو اكيوت ولا كرونيك؟ اذا كان اكيوت اسال سؤال نفسي، هل هو فيبرايل ولا فيبرايل؟ اذا المريض فيبرايل معي 5 اشياء A B C D E F. الاي اللي هو ابسس، اما ريتروفارنجيال او بارافنجيال ابسس. البي بكتيريا تريكايتس. السي كروب، الكروب ممكن يجي معي فيبرايل وفيبرايل. والدي ديفتيريا، وعندنا حالات كثير ديفتيريا منتشره هذه الايام. والاي ابوجلوتايتس. اذا كان المريض عنده اكيد سترايدر وفيبرايل ما فيش حمى، اول واحد تفكر فيه فورين بدي انهيليشن. ثانيا الكروب ممكن يجي لي فيبرايل ويجي فيبرايل. والثالث شيء ممكن يجي لي انفلاكسيس ممكن يجي فيبرايل سترايدر. اذا كان المريض كرونيك هذا خلاص يعني بيكون امور طيبه. افكر باللارنجوميليشيا واللارنجيال ديسوردر، اللارنجايتس ومشاكلها، ولا سبجلوتيك اوبستراكشن. اذا كان سترايتور، هذا اذا السؤال الثاني. قابلنا على 3 اسئله: از ات كونجنتال اور اكوايرد؟ از ات فيبرايل اور فيبرايل؟ از ات اكيوت اور كرونيك؟ اذا كان المريض ريليتد سيمتومز على حسب، هل ريليتد تو فيدنج او في دروينج سلايفا او عنده الرجيك سيمتومز او فويس تشينج. اذا عنده الرجيك سيمتومز معناته الحاله معاه انافيلاكتيك، ونرجع المحاضره الدكتور سحار. لكن ريليتد تو فيدنج يعني عنده مشكله في البلع، يعني غالبا يكون التريكيوسيفيكال فيستولا، هذا من الموست كومن كوز اوف سوالونج ديس اوردر مع سترايدر. اذا كان ريليتد تو درولينج السلايفا، يعني واحد عنده سترايدر عنده فبرايل عنده دروينج اوف سلايفا، هذا التوكسيك والسيريس انفستيجيشن. يعني افكر باهم واحد معي الابيجلوتايتس. اذا كان عندي ديسفيجيا مصاحب لها افكر بالفوريون بدي او ابيجلوتايتس. اذا المريض في فويس تشينج، هل في هورسنس الفويس اور نوت؟ لا في هورسنس الفويس معناته افكتد ليش؟ الجلوتيك اريا. واشهر واحد مع الدفتيريا واللارنجال ويب. اذا كان عندي مافلد هوتو بوتو اللي هوتو بوتاتو فويس، هذا بارافرنجال ابسس اور ابيجلوتايتس. اذا عنده ويك كراينج، الصوت حقه ضعيف جدا مع البكاء،
على السترايدر افكر بالسبجلوتيك ستينوسيس كونجنتال اور اكوايرد. طيب الحاله هذه طفل عمره 18 شهر، قلب طوارئ، عنده كان هاي جريد فيفر، راح 40. increased difficulty of breathing، عنده respiratory distress. he was diagnosed as croup، كان شخصوه قبل 4 ايام انه عنده كروب، وتعالج على حسب انه على اخذ النيبلايزر واخذ ديكساميثازون قبل 4 ايام، وقال لي بهاي جريد فيفر الان وريسبيراتوري ديستريس مع دروينج. ما فيش دروينج للسلايفا، بس كان البوزيشن حقه لاينج سوباين ان بوزيشن. هاي جريد فيفر مع ريسبيراتوري ديستريس مع لاينج سوباين بوزيشن، وعنده كان سترايدر. ايش الدياجنوستس؟ هل ايش الدياجنوستس والرقم العلاج؟ هل دفتيريا؟ هل لانه في برايل صح؟ المرضى 4 عنده الحراره 40. اذا هل هي كروب اول ما فيش ابسس او مش ابسس؟ هل هي دفتيريا بكتيريا تريكايتس او كروب؟ ايش واحد من الخمس؟ ايش اللي يخليني اقول له بكتيريا تريكايتس؟ حلو معي اللي هو بكتيريا تريكايتس از ماي بي لايف ثريتنينج كونديشن از هاي اندكس اوف سسبنشن. يعني الدياجنوز حقي لازم اتوقع ان المريض هذا قد يكون عنده بكتيريا تريكايتس اور نوت. يوجوالي يصير من شلتين من 6 شهور الى 18 الى 14 سنه، ممكن يطول العمر كله. اي حاله في اي طفل في اي كبير حتى في الادوسنت عنده سترايدر وهاي جريد فيفر لازم ابدا اعمل اكسكلود بكتيريال تريكايتس. consider in child who has acute worsening symptoms of failure. يعني اي طفل عندي شخص له كروب ما تحسنش، بدات له نيبلايزر وديكساميثازون الساعه الاولى الساعه الثانيه 4 ساعات، اليوم الاول اليوم الثاني وستيل كروب او ستيل سترايدر، افكر بالبكتيريا دريكايتس. او اذا تدهور حالته كان عنده كروب قبل يوم من 3 ايام ما تحسنش المريض او رجع من جديد، افكر بالبكتيريا دريكايتس. الحاجه المهمه في عشان نفرق بينه وبين الابيجلوتايتس اللي درولينج ودنوفيجيا مش موجوده مع التريكايتس، التريكيه تحت ما يجيش مع اصحاب الابيجلوتايتس. هذا اللي يميزه عن الابيجلوتايتس. الابيجلوتايتس يجي معهم سترايدر، يجي معهم هاي جريد فيفر وتوكسيك، في نفس الوقت يجي درولينج بالسلايفا مع ادنوفيجيا. طيب هذا الطفل الثاني عمره 5 سنوات، كانت يعني ويل ما فيها شيء حاجه، وصلت الطوارئ رابد بروجريسيف سيفير سور ثروت، سور ثروت فاكلتي بسوالوينج ما تقدرش تبلع. لما وصلت الطوارئ كان عندها سترايدر وذ نو هيستوري اوف راينوري اور كف. ايش الدياجنوسيس؟ المريض كانت ويل ولا في اي حاجه، رابد بروجريسيف بسرعه خلال ساعات خلال ايام اسرع واحد. هل هو الكروب؟ الكروب دائما بيصير بايبرسبيرزولك انفكشن. الرابد بروجريسيف مع التوكسيك هذا ابيجلوتايتس، موسكولي ابيجلوتايتس. ابيجلوتايتس ابير توكسيك انكزايتي وستريس. صاحب الابيجلوتايتس شوفوا خلاص خايف عن نفسه، البوزيشن حقه حتى الوضعيه حقه تغير. كاركترايز باي ابريث ونسيت اوف هاي جريد فيفر اند اكيوت انسبيراتوري سترايدر. يجي معهم ديسفيجيا، معهم مافل ساوند ودرولينج اوف سلايفا with سترايدر leaning forward tripod position. هذه الميزه حق اصحاب الابيجلوتايتس. لما هذا بالنسبه لي معنا الساين اللي هو كديagnostic. هل اعمل فحوصات لاصحاب سترايدر ولا لا؟ هل اعمل واحد يصلي سترايدر للطوارئ، اروح اعمل له اكس راي واروح اعمل له سي بي سي ما يحتاج هذه الاشياء كلها، ما فيش اي ريكومند لاي فحص. ممكن الحاجه الوحيده اذا المريض عندي توكسيك اعمل اكس راي لاترال نيك اكس راي. اللاترال اكس راي اللي معي ثمب ساين واضحه جدا، ثمب ساين هذه لو واحد شافها ما ينساش خالص. اذا هذه بالنسبه لشو البيكروتايتس هذه بعد اللارنجوسكوب كانت واضحه، كانت ريدنس وسويلينج. الحاله هذه بيكروتايتس. طيب البريتونسلر ابسس. البريتونسلر ابسس هذه من الاشياء المهمه اللي غالبا تجي بعد التونسولايتس والفرنجايتس. يقول لك طفل كان عنده شخص قبل يوم من 3 ايام تونسولايتس، قبل موضوع الحيوي ما تحسنش او حالته الساعد لدرجه انه حصل له سويلينج وحصل له سترايدر، افكر بال البريتونسلر ابسس. وهذا الصوره حقه يجي بوزيشن حقه تريزمس معاها. الريتروفارنجيال ابسس برضه من الاشياء المهمه، يجي عندهم سور ثروت اهم شيء، يجي معاهم ديفيكولتي بالسوالوينج، ممكن يجي معاهم سترايدر. الموضوع الثاني والمهم اللي هو ازيت هيستوري اوف فورين بدي اور نوت. واضحه الصوره هذه ولا لا؟ هذا الفورين بدي واضح وهذا الفورين بدي واضح. فايش اللي يخليني اقول انه الحاله هذه فورين بدي؟ اول حاجه شو؟ اول شيء العمر. العمر اقل من 3 سنوات او اقل من 2 سنين، هذا الموست كومون كوز اوف فورين بدي انهيليشن. الثاني يكون المريض ماله افيبرايل. ثالثا acute rapid progressive sudden onset of shocking or stridor. ممكن بعض الحالات يجي بدون هيستوري انه في اخذ حاجه كان قبل شيء يلعب الاطفال او اخذ حاجه مثلا، او ممكن ما في معه اي هيستوري مش عارفين كان بخر فيه اي حاجه فجاه حصلت المشكله. فالاشياء اللي معي 5 نقاط عشان نقول الحاجه is it foreign body or not. should be suspected any infant or toddler who present stridor. اي طفل يجي لي طارئ عنده سترايدر لازم نبدا نستبعد foreign body. ثانيا history of shocking episodes، نقول
حاله اختناق ممكن تجي وممكن ما تجيش. الحاله الثالثه تجي معاه مرات اوف شوكينج gagging difficulty of swallowing without other symptoms، يعني المريض مش فيبرايل، يعني مش انفكشياس، ما فيش الريك سيمتومز، ما فيش انجيوديما، ما في سكين راش، يعني استبعدتها ليش؟ انافيلاكتيك شوك. الحاجه الثالثه تشايلد هو هاف تراكيال فورين بدي كان بيريزنت سفونيا ديسفيجيا او دريكاب، يمكن يحصل معهم باي فيزيك سترايدور، برغم انه اذا كان بالابر يكون ريسبيرتوري سترايدور، لكن ممكن يحصل باي فيزيك اذا كان في التريكيا. طيب كيف نعالج الفورين بدي؟ طبعا شرح الدكتور صادق في حق المحاضره اطواره، بس بشكل بسيط جدا يعني. هو على حسب السايت حقها، فغالبا البروكوسكوبي هو الموست عندنا في مشكله، مثلا في معنا حاله وصلت لطوارئ العلوم قبل تقريبا شهرين، الحاله جاي قدم يمكن 3 ايام وهو يتعالج على انه ناس يعالجوه كروب وناس يعالجوه دفتيريا، عنده سيفير سترايدور مع سيفير سبيرتو ستريس، ولما وصل قد كان خلاص ريسبيرتوري فيلير. طبعا كان فتره عندنا في الطوارئ ما فيش، كان معنا البروكوسكوب حق الاطفال، التيوب البلنت هذا ما كانش موجود، حولنا مستشفى ثاني. الدكتور اللي تواصلنا معه يمكن على الساعه 3 الفجر قال لي سيت سكان. طيب يا دكتور يعني مش معنا حاله غير يعني سترايدور سيفير سبيريت ستريس افيبرايل والمريض داخل برسبيرتيف فيلير، عمل لي برونكوسكوب ديagnostic، حتى لو مش ثيرابيتك ديagnostic. فقال سيت سكان، سيت سكان نورمال، يتصل الساعه 4 يا دكتور السيت سكان نورمال، ليش تحول الحاله؟ يا دكتور الله يرحمه والدي دخله، وصل عندهم ارست طيبوه حسن، دخلت العنايه، جلس يومين، بعد يوم عملوا برونكوسكوب طلع انه في حق زعقه، حبه زعقه موجوده، بعد يعني 5 ايام، يعني لو كان ما لحقش حاله ممكن كان يموت في الطريق. فما نستهينش في اي حاله عنده سيفير سترايدر. انا في الاكسس ما بعرف قد تكلمت عليه الدكتور اسحار بما فيه الكفايه، ولا نقول مش مش مهم كثير. الكروب، الموضوع المهم بالنسبه لنا الكروب. الكروب هو الموست كومن كوز اوف سترايدر في الاطفال، الموست كومن كوز اوف سترايدر في الاطفال، يجي بريسيدد باي ابر سبيتريك انفكشن، كان المريض عنده يوم 3 ايام راينوريا كاف مايلد فيفر، بعدين تطور وصل عندي الطوارئ عنده سيفير سترايدر، يكون مستري انسبيرتوري، غالبا العمر حقه ما اقل من 2 إلى 3 سنوات. الميزه فيه هل اعمل له فحوصات، هل اعمل له كشاف، هل اعمل شيء؟ لا، ممكن الحاجه الوحيد اللي يعملها اللي هو الاكس راي، انتيريور اكس راي، يطلع لي معي الستيبل ساينس واضحه، وهذا في ناروينج، شوف الثم ساين مش موجوده لاترال اكس راي، بس معي ناروينج بالنسبه للتريكيا هنا واضحه اللي هو ستيبل ساينس، هذا علامه الكف حق الجروب. الكروب طيب كيف نعمل تراجع للكروب؟ معني واحد مثلا يشتغل مننا مثلا نقول في خارج صنعاء، او حد اتصل له يا اخي ابني عنده صوت غريب بالصوت، سمعنا هو مثلا ممكن يشخصه بالتليفون سترايدر. اذا المريض عندي كريتيريا، هذا حق الدبليو اتش او، حق الناس كريتيريا، اذا كان عندي اي حاجه من السيمتومز هذه اقول له على طول طوارئ، او على طول اتصلوا ليش؟ للاسعاف، يروح له للبيت. اذا ما فيش عندي واحده من العلامات هذه يقول له لا عالجه في البيت. ايش العلامات هذه؟ اذا عنده ساينس اوف سيفير ستريس، او المريض عنده ابنيه اور ساينوسيس، او كانتك اورالي اور بستنت فوميتنج، 5 اشياء، هذه الاشياء ضروري يقول المريض على طول طوارئ. فاهم؟ اذا معي اي علامه من العلامات هذه حق السيفير، يعني مجرد يتصل لي الاب يقول لي ابني عنده صوت غريب الصوت، سمعنا الصوت على سمعته انه انسبيرتوري سترايدر، ما فيش هيستوري اوف توكسيك، المريض نوت المريض كان تك اورالي، المريض ما عنده ساينس اوف ريسبيرتوري ستريس، معناته هوم مانجمنت، اقول له هوم مانجمنت. اذا المريض عنده ساينس اوف ريسبيرتوري ستريس، او عنده رابيد بروجريسيف سيمتومز، او عنده المريض ساينوسيس او ابنيا، او كان نتك اورالي، اقول له على طول اتصل بالاسعاف يجي ياخذه. هذا الترايج اللي موجود عالميا في كل دول العالم ما عدا عندنا للاسف. طيب في معك الهستيريك كروب بالسيفيرتي سكور، كيف نعمل سكور بالنسبه للكروب؟ معنا 5 اشياء: الليفل اوف كونشيسنس، الساينوسيس، والسترايدر الانتري والريتراكشن. اهم حاجه من الليفل اوف كونشيسنس، اذا معي ديس اورينتد هذا يعطيه 5 بالسكور 5، اذا عندي ساينوسيس 5 اذا كان اتريست، اذا كان اون اكزيشنال 4، السترايدر اذا كان اتريست يعطيه 2، اقل من ذلك يعطيه يا 0 يا 1. الاير انتري اذا كان ديكريز ماركتلي ديكريز يعتبر 2، يعني اهم واحده معانا اللي هو الليفل اوف كونشيسنس، ثانيا معي الساينوسيس، ومعي اخر شيء الريتراكشن، اذا كان سيفير ريتراكشن 3. اذا طلع لي السكور اقل من 2 هذا هوم مانجمنت، اذا السكور ما بين 2 الى ما بين 3 الى 7 يعتبر مودريت سترايدر او مودريت جروب، اذا كان من 8 الى 11 سيفير، واكثر من 12 هذا لايف ثريتنينج يدخل اي سي مباشره. طيب المايلد كيف اعالجه؟ اذا واحد عنده سترايدر فقط لا غير، ما فيش عنده اي مشكله ثانيه، ما في سنسيتيف ستريس، الكونشيس حقه ويل، ما في ساينوسيس، نورمال انتري بايلترال، افكر بالمايلد كروب. هوم مانجمنت، سبورتيف ثيرابي، اخليه ياخذ بالسوائل، كثر بالسوائل، لو في اي حاجه ثانيه اخليه يسعفه. ايش الحاجه الثانيه بنقي لها؟ اذا كان المريض عنده مودريت، يعني في عنده ساينس اوف كف مع سترادو اتريست، او عنده ريتراكشن
او ساينس بروسبيتي ستريس، هذا ببدا معي الفيرست لاين مانجمنت از اورال ديكساميثازون. اورال، ركزوا على كلمه اورال. الحاجه المشكله تحصل عندنا في الطوارئ في اليمن بشكل عام، يوصل المريض 3 ممرضين، واحد على اليمين واحد على اليسار واحد عنده رجله، يصير يركبوا له فراشه، والمريض بدل ما كان ما يرجع لك لا سيفير شويه قدو خلاص حالته تعب اكثر. ما حاولش اعمل المريض اي اشياء عشان اتعبه كثير، اخلي يمكن يجيب له اورال ديكساميثازون او البريدنزولون 1 ملي جرام بر كي جي ياخذه اورالي، او ديكساميثازون ياخذ من بوينت 15 الى بوينت 6 ملي جرام كسنجل دوز. في حاله السيفير اهم شيء بالنسبه بعد الديكساميثازون اجيب له بنفرين نيوبلايزر الدريس اوف تشويس بالنسبه للمودريت تو سيفير. الامبندنج ريسبيرتوري فيلير هذا دخلوا اي سي يو، ممكن قد يحتاج تيوب، لازم يستدعوا له الان تي ويستدعوا له طبيب الاطفال الشاري والشاري العنايه المركزه عشان ممكن يحتاج تيوب باي لحظه. ويزنج، ايش تعرف الويزنج؟ ايش اهم حاجه؟ امشي اهم 5 اسئله بالنسبه للسترايدر. اذا اول شيء العمر، اذا الانثى حق العمر. ثانيا كون قلت الاوروكايد في برايد اور نوت، في فريم بديهي او ما فيش، في اسيس سيمتومز، الريج سيمتومز، الرجيك سيمتومز، انفيلاتيك شوك. اذا معي بوست تشينج معناته معي بيجلوتايتس، الاشياء اللي بالجلوتات. اذا كان معي الاشياء الثالثه شو؟ بوست تشينج، ثلاث اشياء مهمه. طيب الويزنج نفس الاسئله، معي 4 اسئله، ازت ازمتك اور نوت. اذا واحد قال لي الطوارئ عنده ويزنج، او اسال نفسي سؤال، هل عنده ازمه ولا مش عنده ازمه؟ ثانيا السؤال الثاني، ازت انفكشيس اور نوت، هل هو حق برونكولايتس، هل هو حق تريكايتس، ايش السبب الثاني؟ السؤال الثالث، ازت فورين بدي اور نوت، ممكن صاحب الفورين بدي يجي لي في ويزنج ما يجيش بسترايدر. السؤال الرابع، ازت كاردياك اور نوت، وهذا على الدكتور فتحي. واخر سؤال، كرونيك اور ريكرنت ويزنج، واصل يروح يرجع الويزنج او لا. اذا اول سؤال ازت ازمتك اور نوت، في معنا سؤالين. السؤال الاول، ايش الكريتيريا اللي يقول انه اتوقع ان المريض عنده ويزنج او ديو تو ازمه؟ معي 5 اشياء: intermittent episode of wheezing، وكومن ترايجرز، يعني يقول لك يحصل له مثلا لو تعرض غبار سراب دخان يجي له الصفير هذا، هذا اتوقع انه عنده ايش؟ ويزنج، ازمه. اذا المريض كبريسيد باي ابر تراك، او الرجيك، او اكسرسايز، كان يلعب كل ما عمل مجهود كل ما تعب كل ما عمل اي شيء يحصل له الويزنج، اذا نفكر بالحاله شو قد يكون ازمه. سيزونال فاريشن، فاميلي هيستوري اوف ازمه، يقول لك والله كان عمه كان ابوه كان اخوه عنده ربو، او عنده فاميلي هيستوري اوف اتوبي، الطفل نفسه ممكن يكون عنده كونجكتيفايتس او ارتكاريا في السكين او ريكرنت عشان افكر بالازمه. وعنده جود ريسبونس تو ازمه ميديكيشن، صاحب الازمه مجرد ما عمل له نيبلايزر يتحسن معي، الا اذا كان سيفير او لا تريتمنت. وهذه من الكريتيريا المعايير الكثيره المهمه جدا، المفروض تحسن حتى ولو لحظات، ممكن تحسن خلال لحظات. واخر شيء معي بوزيتيف ازمتيك بريفيتيف اندكس، هذا اندكس لوحده بنقله بالتفصيل. طيب السؤال اللي بعده يا محمد الشهاب، هل استبعد الازمه ولا لا؟ متى استبعد النوع هذا قد يكون عنده برونكيال ازمه؟ اول سؤال، بور ريسبونس تو ازمه ميديكيشن، اذا حاولت تجيب له نيبلايزر ما يتحسنش، اذا استبعد الازمه لحد ما. يعني اسيد هيستوري اوف نيونيتال او برينيتال هيستوري، يعني كان عنده هيستوري من زمان لما خلق، ترقد في الحضانه كان عنده مشكله في الصدر، ترقد اكثر من مره في الانفانت بريود كان عنده مشكله في الصدر، قد يكون حاجه ثانيه عندكم بيتا انوميز زي التراكوميليشيا او لانيجوميليشيا او تراكيوسفيكر في. السؤال الثالث، هل مصاحب للفيدنج اور فوميتنج اور نوت؟ اذا عنده مثلا يحصل له الويزنج كلما مثلا اكل يحصل له الويزنج او يحصل له سترايدر او دوينج فوميتنج، معناته افكر بالايش؟ بالفيستولا اكثر ما افكر بالبلازما. والسؤال اللي بعده، اذا عند المريض شوكينج، حصل له شوكينج وكف بعدين حصل له الويزنج، افكر بالايش؟ كوريون بدي انهيليشن اكثر ما افكر بالازمه. السؤال اللي بعده، هل في تشينج مع البوزيشن او نوت؟ لما يتغير مع الوضع هذا غالبا مع اصحاب التركيوميليشيا يتغير مع البوزيشن، صاحب الازمه ما يتغيرش، كان واقف ولا راقد ولا جالس ما يتغيرش. واخر سؤال، بور ويت جين انت كرنت اير اور ساينس انفكشن، يمشي مع ليش؟ سيستيك فايبروسيس والاميون ديفشنسي سكين ديسوردر، رايز بوزيبيليتي اوف كوريون بدي. هذه الكشافه واضحه صح ولا؟ هايبر انفليتد بالنسبه لهذه الجهه، والجهه هذه اللنج كولابس، وشفت التراكيه تو ذا رايت سايد، عمل اندوسكوب طلع هذه الكوريون بدي موجوده في التراكيه. طيب عشان اقول اتوقع انه عنده فوريون بدي سبب لي ويزنج اور نوت، اول شيء present with wheezing of sudden onset even in the absence of clear history of shocking. مش شرط تجي تقول لي الام والله بلا حاجه او اكل شيء، لا، اي مريض قال لي sudden onset of wheezing لازم استبعد قرين بديل. اللي بعده، اذا عندي unilateral wheezing، طبعا الويزنج في له كلاسيفيكيشن ثاني، هل هو كان generalized wheezing or localized؟ اذا كان localized لازم استبعد الفورين بديل بشكل مكان معين. اذا في بس بوزيتيف هيستوري must be never ignored، يعني بعض الناس تيجي تقول لك امه يا دكتور انا شاكك انه بلع شيء،
هذا الموضوع تاخذه سيريسلي. احنا احيانا نقول لا احيانا يبالغ النسوان، لا لازم تاخذ الموضوع بعين الاعتبار ولازم تعمل كل حقك المانجمنت. Shocking or coughing episodes accompanied by new onset of wheezing and asymmetrical breath sounding is highly suggestive of foreign body inhalation. اي مريض عنده new wheezing او rapid progressive او unilateral wheezing لازم اعمل suggestive للforeign body inhalation. في معانا عده اللي قسمنا 3 مراحل: الانيشيال ولا ثم تكون كومبليكيشن، ما علينا منها. السؤال الثاني: از ات انفكشن اور نوت؟ اذا احنا جاوبنا هل عند المريض ازمه او ما فيش؟ هل المريض عنده فريم بدي او ما فيش؟ السؤال الثالث: هل في عندي انفكشن او ما فيش؟ متى اتوقع ان عند المريض انفكشن ديس اوردر سبب اللوزنج؟ اول حاجه في برايل. الحاجه الثانيه عنده ايش؟ ابر ريسبيرتوري انفكشن، كان عنده قبل يوم 3 ايام نزول وسعال والان جاي لي في ويزنج. الحاجه اللي بعدهم ممكن يكون اهم 3 مواضيع: الفار برونكايتس بالقلب التصيل، واللانينجو تريكيو برونكايتس، والاتريكال نمونيا. بالنسبه للكاردياك كوز، متى اتوقع ان المريض بسبب الكاردياك معي هيستوري اوف كومبليت هارت ديزيز، او عند المريض من هايبرتنشن، او في مرمر، او في ساينوسيس. هذه 4 اشياء اشك انه المريض قد يكون ويزنج بسبب كاردياك ديس اوردر. هاي سسبكشن اندكس ريكواير تو ميك دياجنوسيس، يعني هذا الحاله اسمه ساينوسيس. كرونيك اور ريكارنت ويزنج، الناس اللي عندهم ريكارنت هذا ما بنفصلش فيه، يعني كطوارئ ما يهمناش كثير، يعني الحالات اللي شغاله كاو بي دي اللي هو كان اناتوميكال ديس اوردر، وغالبا التريكيوسفيكال فيستولا والتريكيوميليشيا. التريكيوسفيكال فيستولا هذا اي مريض عنده كافينج وشوكينج اثناء الفيدنج لازم يستبعد الفيستولا. كافينج ويزنج وشوكينج اثناء الفيدنج افكر بالفيستولا. اذا المريض عنده كان اكسبيرتوري ويزنج ويحصل له سبيلز، ديث سبيلز يسموها، يعني كلما عمل غير بوزيشن او حصل له كراينج او حصل له اي ستريس يحصل معه الويزنج وسبيرتوري ستريس، يوصل لمرحله الساينوسس والديث سبيلز، هذا لازم استبعد التريكيوميليشيا. سوباين بوزيشن اور كراينج ماي worsening ذا كلينيكال فايندينج. تقول لك الام لما نطرحوه يزداد الصفير، عنده صعوبه تنفس، لما نرفعه او اجلسه او اخذه الحضن يتحسن. اذا هذا يشينج بالبوزيشن عكس الازمه، ممكن الازمه ما يتغيرش باي بوزيشن. هذا ستركشر فانكشنال. اهم شيء الجيرد. الجيرد من الاشياء المهمه بالنسبه لاصحاب الويزنج، يعني مش شرط يجي لي صاحب الجيرد انه عنده فوميتنج ولا عنده امسيس ولا ريجركتيشن، ممكن يجي لي المريض ريكرنت ويزنج او سترايدر، قد يكون ديو تو جيرد، لازم استبعدها. الحاجه الثانيه بالنسبه للجيرد نكتورنال سيمتومز هورسنس اوف ريكرنت جروب. الناس الكروب اللي عندهم ريكرنت جروب لازم استبعد الجيرد، لازم استبعد الجيرد في اي حاله ريكرنت جروب. السوالوينج ديسوردر هذا اصحاب السينيس اللي عندهم سيرو باسي، عندهم ديفيكولتي في السوالوينج، كان في الفارنكس في اللارنكس، هذا يكون عندهم ريكرنت اوف ويزنج ديو تو اسبيرشن سندروم يسموها. البرايمري سكينيزيا يجي مع موتيليتي، يعني ريكرنت المريض عنده ريكرنت ساينوسايتس، ريكرنت اوتايتس ميديا، وريكرنت ويزنج. معي حاجه مهمه بالنسبه للسيستيك فابرس، الى جانب الريكرنت انفكشن او ريكرنت ويزنج بنكرياتيك انسفشنسي، واخر شيء فيلير تو ثرايف يجي معهم كون مع اصحاب السيستيك فابروسيس. الباروتوكسيكال فوكال فود ديسفكشن هذه هو دائما يعمل لي مس دياجنوسيس الازمه، مس دياجنوسيس الازمه. كيف الفرق بينهم؟ معي اول حاجه البوزيشن حقي يتغير مع اصحاب الازمه ما يتغيرش، هذا كل ما تغير البوزيشن كل ما تغير الويزنج. الحاجه الثانيه صاحب الباروتوكسيكال فوكال كورد، الفوكال كورد يجي معهم سترايدر، صاحب الازمه يجي معه سترايدر، هذه النقطه الثانيه. النقطه الثالثه انه صاحب الازمه يستجيب للنيوبلايزر، صاحب الباروتوكسيكال فوكال كورد ديس اوردر ما يستجيبش للنيوبلايزر. طيب ندخل الموضوع اخر موضوع واهم موضوع البرونكولايتس. البرونكولايتس يعتبر من الموست كومن كوز اوف ويزنج، زي ما كنا نقول موست كومن كوز اوف سترايدر بالنسبه للاطفال، هو عباره عن بروب. الموست كومن كوز اوف ويزنج في الاطفال البرونكولايتس خاصه بالانفات بيريود. اكثر من 100,000 طفل سنويا يرقى في المستشفى، هذا في المملكه المتحده. عندنا كم دكتور احمد؟ دكتور محمد فؤاد كم؟ دكتور مسيبه اصحاب العنايه دكتور، كم الحالات عندنا اللي رقدت سبب البرونكولايتس؟ حالات كثيره جدا، يعني ما لهاش ماشي معنا احصائيات ولا دراسات للاسف. برونكولايتس مور كومون ان ميل، مساكن احنا الاولاد مظلومين. ازداد مع ثلاث اشياء مهمه، انه ممكن يكون عندي فاميلي هيستوري اوف سموكر، انه الام ولا الاب يدخن. الحاجه الثانيه البريجنسي سموكينج اثناء البريجنسي انكريز الريسك اوف برونكولايتس في الاطفال. الحاجه الثالثه انه السيزونال فاريشن مع تغير الجو تحصل معاهم الدياجنوس اوف برونكولايتس. بريتومينت كونسمس يجي معاهم فيفر وماليز، معاهم 3 ستيج. الستيج الاول يجي معاهم ابر ريسبيرتوري انفكشن، راينوريا، مايلد كاف، مايلد فيفر. المرحله الثانيه تطور خلال يومين الى 3 ايام، يحصل معهم هاكينج كاف،
develop which might be not be productive. وهذه الحالات هذه اليوم حالات كثيره جدا نلاحظها بالطوارئ. معظم الاطفال يقول لك يوم 3 ايام رحنا عند الدكتور احمد هدنه، رحنا عند الدكتور عبد الرحمن، رحنا عند فلان عند زعطان، بعد يوم 3 ايام ما تحسنش والدكتور الثاني وهكذا، بعد يوم 3 ايام حالته تزداد اكثر، يحصل معهم هاكين كف، وهذا اللي تعبهم زي الارتف كف. ما يبي بروتكتيف اور نوت. لما يكون في معهم بروتكتيف يحصل معهم فوميتنج، وهذه من الاشياء اللي احيانا واحد يعمل مس دياجنوسيس، لانه كل ما يبلع السبيتوم حقه كل ما يحصل معه فوميتنج، وهذه الاشياء كومن هذه اليوم تحصل معنا. واخر شيء تطور مع برسبيتال ستريس مع باركسمال كف مع ديزنيا بالنسبه للكوتيشن اسمها ويزنج. طيب كيف نعالج البروكايتس؟ وهذا اهم موضوع شنو نوصل له. جلستي ساعتين. اذا كان مايلد ومترسي يقسموه 3 مراحل. في معانا سكور موجود واضح نرسل لكم هو السكور هذا يحدد له هل هو مايلد او مدريت او سيفير. اعمل لك كلاسيفيكيشن زي ما كنا نعمل كلاسيفيكيشن للكروب. بالنسبه لحاله المايلد هذا اوت بيشنت مانجمنت، في حاله المدريت والسيفير ان بيشنت مانجمنت. الاوت بيشنت مانجمنت اهم حاجه يقولوا سبورت ثيرابي، مينتين الاير واي، مينتين البريثنج، مينتين الاورال سبورت، يعني خلوه رضاعه، يشرب ماء كثير، مهمه جدا. دونت ريكواير سبيسيفيك مانجمنت. اهم نقطه هذه نشيل نخرج منها، انه مش اي واحد عنده كف خاصه في الاطفال اقل من 4 سنوات اروح اجيب له شراب السعله او اجيب له شراب الحساسيه او اجيب له انتي بايوتيك. رجعان كل حالات هذه اليوم معظمها تقريبا كلها فايرال انفكشن، برونكرايتس والموسكومون فايرال انفكشن، فمش شرط اجيب له انتي بايوتيك او اجيب له انتي كف سبريشن. الحاجه النقطه المهمه education and specific جايد لاين، يعني علم الاب والام المرافقين متى يرجع للمستشفى. خلاص اروح هنا اقول له يشرب ماء كثير، ممكن يجيب له نازل دروب نورمال سلاين اللي هو الابيسولين الثاني. واخر شيء اديوكيشن. اذا حصل للمريض ابنيا او ساينوسيس او سيفير سبيرتوسيس اقول له رجعوا للمستشفى. اذا المريض كان نوتك اورالي او عنده بريستنت فوموتنج اقول له رجعوا للمستشفى. اذا كان الفلويد انتيك از ديكريز، يعني ما ياخذ سوائل اقل من 50% من الاعداد اليومي، يعني كان مثلا يشرب اليوم 3 4 اقلاص، اليوم ما يشربش اي شيء، بدل ما كان يشرب اليوم 4 رضاعات مثلا 5 رضاعات، اليوم رضاعه واحده، اذا هذا المفروض ايش؟ اقول له يرجعوا المستشفى لانه يحتاج ريهيدريشن. بالنسبه للمودريت تو سيفير اذا كان معي في الطوارئ كيف اعالجه، اذا كان معي في الانبيشنت كيف اعالجه. بالنسبه للطوارئ اول حاجه نشيل سبورت، ثانيا فلويد، ثالثا نازل سكشن، واخر شيء ترايل اوف برونكو ديليتور. بالنسبه للاكسجين احنا نجيب هاي فلو اكسجين اما عن طريق النازل او عن طريق الاكسجين ماسك العادي. الفلويد ان انا احافظ على الريهيدريشن ستيتس، مش شرط ادخل المريض اوفر ريهيدريشن، مش شرط ادخل المريض اوفر ريهيدريشن. نازل سكشن هذه يمكن نستخدمها في الطوارئ اول ما اعمل سكشن. هل اعمل اورو فارنجيل سكشن اور نازل؟ طبعا نقول لك كونتر انديكيشن ان احنا نعمل اورو فارنجيل سكشن. السكشن دائما يكون عن طريق النوز. في معنا 3 اشياء طرق في صور بنجيبها، اللي هو عن طريق سكشن برو بسموه، حتى يبيعوه بالصيدليات موجود عندنا باليمن، نفس حق الشفاطتين نفسه للسكشن للنازل. فهذه اسهل طريقه وافضل طريقه انه بعد الميوكس ممكن اعمل سكشن بالطوارئ عن طريق النازل، ما ادخلش اورو فارنجيل ممنوع كونتر انديكيشن نعمل سكشن. ترى البروكوديليتور طبعا الريكومنديشن العالمي يقولوا ما فيش اي رول، بس انما في ترايل تقرب مع ستيرويد. اول حاجه اما سلبيتامول كبروكوديليتور، اذا تحسن المريض اواصل، ما تحسنش معي فيش داعي اجيبه. الترايل الثاني ممكن اعمل ترايل للادرينالين، اذا تحسن المريض مع الادرينالين اواصل، اخلص خلاص لما ادخل المريض رقود اواصل على الادرينالين نيبلايزر، ما تحسنش ما فيش داعي. اذا النيوبلايزر بالنسبه للسلبيتامول والادرينالين اذا كترايل فقط لا غير. كل الريكومنديشن العالمي يقولوا نو اي رول. طيب في حاله السيفير فورم او امبيشنت مانجمنت اذا دخل معي المستشفى دخلت رقود، مونيتورنج الفيتال ساينس ريت، الهارت ريت، والباسوكسيمتري. هل اعمل باكسيمتري كونتينوس ولا انترميتنت؟ يقول المريض اللي كريتيكالي ال او في الاي سي يو لازم يكون كونتينوس. المريض اللي كان يعني ممكن يقدر يجلس ساعات بدون اكسجين ممكن اخليه انترميتنت كل 4 ساعات، شيء كل فيتال ساينس، مش شرط تخلي باكسيمتري 24 ساعه فيه. اللي بعد مونيتورنج اوف فلويد انتيك هذه اهم شيء، واهم حاجه في فيبر مانجمنت لان يزود لي ستريس. ريسبيرتوري سبورت، ريسبيرتوري ستيب وايز ويشن عشان اوصل للريسبيرتوري سبورت. اول حاجه اكسجين، ثانيا معي اوصل كم التارجت حق اكسجين ساتوريشن، الاشياء المهمه. الريكومنديشن حق الامريكان اكاديميك وبيدياتريك ريكومندد انه اكثر من 90 نسبه الساتوريشن 90%، اكثر من 90 يعتبر نورمال ما يحتاج اكسجين، اقل من 90 اعمل له اكسجين سبورت. طيب اذا معي المريض ما تحسس مع الاكسجين ايش اعمل الخطوه الثانيه؟ هاي فلو نازل كانيولا. هذا الان كل الشغل
طبعا كل الجايد لاين الجديد على الهاي فلو نازل كانيولا، انه هذا موجود في كل دول العالم الان يستخدموه، حتى بالخليج موجود. مهم جدا انه المريض ما يحتاج تيوب، المريض ما يحتاج ان شاء الله السباب او البيباب. انت تترك التيوب هذه اخر شيء نرحمه. اهم نقطه نخرج فيها دونت بي جيفين او دو نوت تو دو. كان في ويبنار قبل 5 ايام تقريبا مصري، تقريبا 3 ساعات فقط على اصحاب الوزن والاستراحه، احنا بنص ساعه نعمله ساعيني. كان عنوان حقهم الويبنار دو اند دو نوت، ايش اللي تعمله ايش اللي ما تعملوش. فخرجت توصيت انه انتي بايوتيك انك ما تجيبوش، كونتر انديكيشن او دونت جيف انتي بايوتيك للبروكرايتس الا في 3 حالات: اذا كان المريض اميونو كومبرمايز بيشنت، اذا المريض كان نيونيت، او كان عنده سكندري بكتيريال انفكشن تاسميديا او نمونيا، غير كذا ما نجيبش انتي بايوتيك. السؤال الثاني انتي فايرال، هل اجيب انتي فايرال او لا؟ اللي هو ريبافارين، ما اجيبش ولا تعب المريض اقول له روح دور من صيدليه لصيدليه ب 30,000 سعره، ما ادورش ولا اي حاجه، الا اذا كان المريض اميونو كومبرمايز، غير كذا ما اجيبش انتي فايرال. جلوكوكورتيكوستيرويد في حالات كثير نشوفها تقريبا كل الزملاء قابلوا ديكساميثازون. ديكساميثازون اي رول دونت بي جيف، كل ريكومنديشن الناس جايد لاين والامريكان اكاديمي اوف بيدياتريك دونت جيف ستيرويد. شيست فيسيوثيرابي، هل اعمل شيست فيسيوثيرابي اور نوت؟ قال لك الشيست فيسيوثيرابي يعمل ستريس للمريض ويزود السكريشن وتعبه اكثر واكثر، اذا دونت بي دو شيست فيسيوثيرابي الا اذا كان المريض في الاي سي يو. اذا كان المريض في الاي سي يو عندك سب سكريشن ممكن اجيب على تيوب، غير كذا ما عملش. طيب الكريتيريا عند الشارك، متى روح المريض كان من الطوارئ او من الركود. اذا المريض كان ماشي عنده الريسبيرتوري ستريس، الريسبيرتوري حقه وذن نورمال على حسب عمره. النقطة الثالثة إذا كان المريض كان تيك أورالي، ما فيش عنده فوميتينج، ما فيش عنده ديهيدريشن، والكير جيفر كان بي ديل وذ ذا بيشنت. وهذه اهم نقطه، ان عندنا للاسف احنا في عندنا مست كثير، انه كيف علم المرافق اقول له اذا حصل له 1 2 3 4 5 يرجع المستشفى، كيف يتعامل معه، كيف يجيب له السوائل، وكيف يعمل له سكشن بالنسبه للنازل. غير كذا اقول له الله معك يروح. ثانك يو. شكرا جزيلا على هذه المحاضرة القيمة. والآن اي سؤال تفضل. لو في سؤال. اي سؤال استفسار. الايفالويشن للكروب، الدكتور رافت ذكر الايفالويشن ات هوم فور كروب انه حسب الامريكان اكاديمي. هو صعب الايفالويشن للكروب في البيت من الاهل، لانك ذكرت فيها الساينوسيس، مذكور فيها علامات السيفير ريسبيرتوري ديستريس، كيف الاهل بيقيموا هذا؟ انما العلاج ات هوم اي ثينك المانجمنت ات هوم فور كروب اذا كان مايلد، ايوه، لكن الايفالويشن والاسسمنت على الطبيب او الممرض في المكان. وكل طفل كروب مايلد او مودريت لازم ياخذ ديكسا، ما عدا اذا كان مايلد ياخذ مايلد تو مودريت ياخذ اورال، والسيفير ياخذ اي في، لانه بياخذ معاه ابنفرين. هذه ملاحظه. بالنسبه للحق مثلا في واحد قبل اسبوع من الزملاء طبيب اتصل ابنه عنده سترايدر، تقول له اسعف المستشفى، لا، قابل السترويد بعد نص ساعه شكرا الولد قادر في بوي شيء. في سؤال؟ لا في حاجة يا دكتور، احنا ذا الحين بنعاني من النيوبلايزرات، يعني تلقى الطفل في المستشفى كل انواع النيوبلايزر من الدكساميثازون، بالميكورت، ادرينالين، الهيبرتونيك سلاين والاسيست هايبرتونيك سلاين، حتى الانتيبايوتيك كلهم موجودة. يعني في هذه لازم طبعا كلها ريكومنديشن حق الامريكان اكاديميك. والله حتى في اساتذة مننا بيكتبوا. احنا نجيب كلنا بس الريكومنديشن اقول ما تجيبش. بس هو دكتور جزاك الله خير، كانت محاضرة رائعة صراحة. الكاردياك أزمة، الكاردياك ويزنج اللي تكلمت عليه، أنت فعلا ذكرت كيف إن إحنا نفرق بينه وبين الأشياء الثانية. بس في حاجة كمان أنا أشياء أضيفها، إنه باستخدام لو كانت كاردياك ويزنج باستخدام البيتا 2 أجونيست مثل السلبوتامول، الحالة ما تتحسن. الحالة إذا ما تحسنت وساءت الحالة احتمال يكون كاردياك ويزنج. أيوه.